السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواننا الاعزاء، فيديو جديد بسوق الغزل يوم الجمعة. لا تنسونا بال like والاشتراك، ربي يحفظ الجميع. قناة محمد TV، اهم شيء الدعم بال like والاشتراك، ربي يحفظ الجميع. اتمنى لكم مشاهدة ممتعة. سوق الغزل يوم الجمعة. ليش هذا حبيبي؟ 350. هذا ب 350. تسلم يا ذهب. حبيبي شلون سعره حبيبي؟ 150 حبيبي. هذا 150. هذا سعره 300,000. درة نيبالي بعده مخلف. تعال درة نيبالي. تسلم يا طيب، ان شاء الله بالسعر تتمناه. شلون سعره؟ 550,000. 550,000. تمنه تايلندي هذا 550,000. كاسكو تايلندي. في كلام؟ في كلمتين. تسلم يا طيب. يسلمك حبيبي. هي ذني حبيبي. هذا ذني 60. ذني ب 60. هذا الوزن كوبرا. هذني ب 60,000. يا بياض. رحمة على والديك، ان شاء الله بالسعر تتمناه. ليش هاي؟ هاي ب 50. ايش قد وراها؟ عدد 9، بهن 3 هراتيات. هاي حبيبي. هاي ب 60. ليش هاي؟ وفرة. قد وراها؟ 9. هذني 225، دجاجتين وديج ذهبيات. وهاي الدجاجة ب 75 وحدها. سبرايت حني. شوف هاي الهوسه شنو؟ شلون سعره؟ هاي 200. شنو جيب صمون؟ لا. بيش هي وفراخه؟ بيش؟ هاي ب 50 هي وفراخه، وراها 8 فراخ. نثيه بسيفس وياها فراخه 45، وياها 2 فراخ. بسم الله. 45 هي وفراخه. هذا الهراتي الافغاني زوج على 150، ذيك الدجاجة 150. الهراتي الافغاني. زوج على 20,000. زوج على 20,000. شكري برصاصي مسبع. لا حبيبي على 17. لا والله ما كم زوج عندنا؟ 10 زوج. هذا طائر سمان كاليفورنيا فحل. بيش هذا؟ هسه مبينة بس ايدك حاليا. يلا مو ينهلس هاي المصيبة. يلا 60 نهايته لو بي مجال. بي مجال 60,000 وبي مجال. شلون سعر هذا؟ شلونك عمري؟ 75. 75. طائر الفزن فحل مخلف. مال الاول هذا؟ مال الاول وخط اولهم مثل صاحبه غير. بارك بعمرك ابو جاسم. الله. هذا حسون الورد منور، ربي يحفظه. بيدني المخاليف. هذا هن ومن 160. هاي امهن؟ اي 160. الف سيفس. مخاليف حلوات واغلبها. ايش قد العدد؟ ايش قد عددهن؟ هذين 6 عددهن. 6 وياهن امهن. بيش رايدهن؟ 160. 160. ما شاء الله. لكتوس هذني ب1000 دولار، نثيه وفحل. اليفات يحكي. اليفات وبين كلام. كليكتوس. ابو عبد الله. دزيت لك فيديو. هذا طائر غريب سعره 40,000. طائر صفار هذا. الصفار هذا يسموه طائر الصفار. وهذا سمان كاليفورنيا ايش رايده؟ 50,000. هذا ب50,000 فحل طائر سمان كاليفورنيا. براتيات حجازيات ذني مخاليف. بس ديوشه؟ لا هذا ديش واربع دجاجات. ديش واربع دجاجات. 500. كلهن ب500,000؟ كلهن ب500,000. حجازي. هذا الهراتي الحجازي الاقشم هذا يسموه اخواننا الاعزاء. شنو حسوني؟ هذا الديك اهم شيء حسوني يابا. السيد حسن. سيد حسن الورد هذا. هذني الدجاجات. الله سواه ارفلي. هذا حجازي الاصل. موفقين ان شاء الله حبيبي. بياضات؟ بياضات. هاي المايه ذني بناتها كلهم مو؟ موفق ان شاء الله حبيبي. هذا اشتراه اخونا الطيب شايف الف خير حبيبي. درة نيبالي بعد صغير هذا الزاق. هذا نوع من انواع الدرة. شلون سعره؟ هذا 300. هذا سعره 300,000 فحل. من النوادر. هذا اللي ب 650,000 لوري كيت. وان شاء الله بالسعر تتمناه. هذا سعره 100,000. بس قرايه. هذا اللي اشتراه هنا اخونا طيب 60 الواحد على 30. بلابل صغار نص ديل يابا شايف الف خير حبيبي. هذا اللي مال محمية ب 40,000 نثيه وفحال. زوجات محمد؟ موفق ان شاء الله. شلون سعره؟ هذا ب 400,000 يحكي. هذا ب 400,000. اي هاي الحلوة حبه. الوردات منورات الله يحفظهن. طيب رحم الله. الله يحفظهن. حلوات. هذا شلون سعره هذا؟ هذا اليف سعره ب 400 350. نهايته 350. يحكي هذا اليف كلش اليف اليف. منور اخوي العزيز. حبيبي الله يسلمك. الغالي. الله يخليك. حبيبي حبيبي الله يسلمك. لاني الزوج على 5000 فراخ الدجاج العربي مال مفاخس. الزوج على 5000. رحمة على والديك. مينا الصغيرة الوحدة على 25,000. مينا صغيرة الوحدة على 25,000. الزوج على 35 وبيهم مجال. فناجز جامبو. الوحدة على 25. طيبين غير شباب. نورين شباب صباح الخير العافية. جاوا ألمنيوم مخاليف. الزوج على 25. ايه الزوج ذني عمر؟ عسليات ب 40 والصوف ب 70. عسليات ب 40. ذني النفطيات ب 20. 45. هذا ب 45. ديك عربي شوكي سعره 45,000. بمجال؟ نهاية 40. نهاية 40. تسلم الذهب. هلا بك حبيبي. ديك ب 30. هاي هي وفراخها ب 35؟ ايه. قد وراها؟ 25. قد وراها فراخ؟ 6. وراها 6 فراخ ب 35 والديك ب 25. عائلة كاملة هاي. عاشت ايدك. قلبي اشتراك دائما ولايك والله. اهلا وسهلا باهل الحلة الطيبين. علاوي علي امير. تحياتي لك وله. يسوي فدوه لقلبك اشتراك لان هو بطل. منور علي امير. طالب والله شاهد ويسوي وياك اشتراك. ان شاء الله يوم نجاحه يوم نجاحه. بيدني على 75 وفي المجال. زوج 75. هاي القنادير الزوج على 75. مال الحلة ذا النيابة. مال الحلة وذني عيني على 10. زوج على 10. والجاوه؟ الجاوه على 20. جاوه على 20. نقول على 25. ونورتونا وشرفتونا. ابو جاسم الشمعة الله يقلبك. ليش البطاط؟ البطاط زوج 40 حمود. والبشات؟ بس زوج ب 20. مصري عراقي عادي؟ مصري عراقي. ربي يرزقك حبيبي. ذني الزوج على 40، ذني الزوج على 20. هذا على 10 وحده كبرى. زوج على 20، وحده ب 10. ذني كندي وذني بلغاري. فراخ البط زوج على 20. بيش هي وفراخها؟ 70 يا بنات. 70 دجاجه هراتيه وياها 5 فراخ هراتيات. 70,000. ذيك دجاجه سحاب كويتي ذني ب 40. هذني حباحب ب 40,000. هذا هامستر الغيني زوج على 15,000. هامستر غيني زوج على 15. لا هذا ب 400 وبي مجال. بعده مخلف درني بالي 25,000. كوكتيل زق. هذا طائر الزمت. كم سعره؟ هذا 75. 75,000 طائر الزمت. ايش قد عندك افراخ منه؟ 6 قطع. موفق ان شاء الله. بومة على ايش قد؟ واحدة ب 40,000. بومة صغيرة قلب الحوض، الوحدة على 40,000. بومة صغيرة. افراخ الباشر واحد ب 30,000. واحد على 30. افراخ صقر الباشر. نهاية الواحد على 30 علاوي. على ايش قد علاوي؟ طائر القيق ب 40,000. كان طائر شنو؟ طائر القيق او طائر السعادة. طائر السعادة او طائر القيق. الواحد على ايش قد؟ 40,000 سوي. واحد على 40,000. كان الواحد 65. تغريدة حلو هذا علاوي؟ تكلم يصير. هو ما عدائي. لا نوع من المينا. شباب طيبين منورين. ليش الدرة الصغيرة؟ هذه 75. 75. زق سرلاك. نفس السعر؟ على 30,000. طيور حب رينبو. مايات كبار، مزاويج. حبيبي كلهم مزاويج؟ كلهم مزاويج، ذني قفص واحد. اللي ياخذهم ما يخسر ذني. هلا حبيبي منورين، هلا بابا. منورين شباب، حياهم الله. صباح الخير والعافية. شباب طيبين. حمامة التفاح 150,000 ذني. حمامة التفاح ذني 150,000. يا زوج 70. زوج على 70. هاي البشة المصرية 20. هاي وحدها ب 20 وذني الزوج على 70. وربي يرزقك يا غالي. الله يسلمك حبيبي. ذني قطعين مال الولد ب 450,000. الله يساعدك اخوي. فيه فحل؟ فيه فحل حلوات كلش حلوات. ذني ب 450. ماعز قطري. فحل درجة أولى ذاك واحد. الواحد على ايش قد؟ على 250. واحد على 250. هذا قطري؟ ذاك وعد جبلي. إيه. هذا اجم. اجم؟ ايه اجم. اجم. إيه. اجم. ما شاء الله. هذا هو ناعم يظل ناعم. اي نعم ما ظل. قفله على 250 لو بمجال. يا متابعينك ببلاش. ذهب صافي. بعد روح ابو جاسم. لقاء العمالقة حياهم الله. اقوى قناة بالعالم. محمد بعد له ولا على راس شباب طيبين. اقدم لك جعفر. جعفر الذهب عاشق الامازون هذا يابا. جعفر بعد رقم واحد. هلا ويا ورده. ليش هذا حبيبي؟ هاي النوادر يم حسن يابا، النوادر يم حسن. ب 60,000. طيبين. صباح الخير والعافية. الانوار هلا وغلا. هذا ب 25,000. هذا ب 25. عندك هذا طير غريب من النوادر. اتحدى واحد بالعراق مو ببغداد، بالعراق جايب هيك طير. طير من النوادر. كله شمالي هذا يابا؟ شمالي. ما شاء الله. صحة full. ليش هذا حسن؟ ب 50,000 الواحد. هذا ب 50,000. طائر الشحرور. شحرور صغير. طائر الشحرور هذا. ليش هذا؟ الواحد 30,000. 30. صغير طائر الشحرور. عندك هنا طائر القيق. طائر القيق. طائر القيق. هو يكتبون طائر القيق ويطلع. تغريدة حلو. حيل يحكي. ما شاء الله. شلون تدرب الببغاء يحكي؟ انت هم تحكي حسن. حبيبي الغالي. عيني حسن الغربان الامريكية. 75. هذا على 75. هذا 100,000. وهذا على 100. هذا هو رقم واحد، هذا جلد. يم رقم واحد يابا. وجهك حبيبي حمودي. هذا الزار. واريهم بعد مفاجآت لو كافي. شوفهم يابا. اخوي العزيز منور حبيبي. ما شاء الله. حبيبي الغالي. بعد روح ابو جاسم الذهب. تعال حبيب تعال. هذا للمعلومة صغير الحيوان. يعني بعده فرق. ما شاء الله. هذا يصير عملاق هذا. هذا شو يصير؟ ما شاء الله. وعجناحه كله دم. هذا يصير النسر الذهبي. النسر الذهبي هذا بعدهن صغار. هذا كله يغير. هذا كله يغير. الواحد على ايش قد هذا حسن؟ ب 125 قفل. الواحد على 125,000. هذا حمود ابو علي، يعني هسه هو حيل ثقيل بس شنو بعده فرق، وعلى نسل مالته كله دم بعده. هذا الجناح مالته نسل. هذا ابو علي الجناح مالته كله نسل. هذا النفراخ النسر الذهبي. هذا بعده فرق. حبيبي حسن موفق ان شاء الله. حبيبي ابو جاسم الذهب. بعد روح الغالي حمود. منور يا طيب. منورين قلبي. اخوي الغالي قواك الله. حبيبي الزين. شلون سعرها؟ هاي ب 110 راجل. 110. تبزير عراقي. انتاج عراقي. وربي يرزقك يا طيب. هيك دجاجه سلطانيات ب 40,000. دجاجه بياضه؟ دجاجه بياضه. زوج على 13,000 هاي طيور الحوض. هذا انتاج عراقي، اميات يا هم بناتهن. مو مستوردات ذني. هذني مال اهل الكوت. عراقي هذا؟ بلبل صغير على 40. عاش ايدك يا غالي. هذا مال دياله. هني مال دياله. تك على 40. موفقين ان شاء الله شباب. تحياتنا لك. رحمة على والديك. السعر المينا 25. هاي ب 25 مينا صغيرة. 25. 20. هاي 150,000. هاي انباعت 125. بيها كلام مينا. بيها كلام. ليش؟ هاي 250,000. ما شاء الله. انت عاشق للمينا يابا. منورين شباب طيبين. ابتسم حياهم الله. اضحك اطلع احلى بالصورة، اضحك. 200,000 فحل؟ اي فحل هذا 200,000 ما عز قطري. منور يا غالي. نهايته لو بمجال. في مجال بسيط. هذا الهايسكي 350 هو نثيو فحل 350؟ نثيو حامل نثيو فحل ب 350. كابتن حميد. هلا شباب الطيبين، شلون الصحة؟ 75. هذا بيش حبيبي اخوي. طيب هذا 150. بنت اخته شلون بنته؟ يا ابا بنت اخته بنته هسه احنا جاي نخطبهن. هذا ب 500,000 كلب المالينو. هذا ب 300 German، سعره 300,000 كلب ال German. يابا غير كلب هو يعضل على شنو؟ حياك الله حبيبي. يبوس لعب. شلون سعره؟ هذا 250 كلب المالينو. وردة. شلون سعره هذا اخوي؟ 50. هذا 50. ليش هذا الهايسكي؟ الله يساعدك اخوي. ليش هذا الهايسكي؟ 130. هذا 130. ليش الواحد؟ واحد على 50. بوليسيات. ليش هذا ال German؟ 150 قلبي. 150. جرو كلب ال German Shepherd. 45,000. قطة ب 45. هاي الثانية. هاي 45. تسلم يا ذهب. حبيبي. هذا من فصيلة الذيابة. ذيب صغير. ذيب صغير. توصل للبيت يصير واوي. نعم اكيد. حبيبي بيش هذا؟ هذا ب 50. 50 هذا. جوا السوق مال حجه عمار سوى عمار. جراء كلب المالينو اثنينهن 150 واحد 75. جراء كلب المالينو. تسلم سجاد حبيبي. سعرها؟ 25. هاي ب 25,000. محترة هاي محترة. لا متوترة اليوم كلش. حبيبي. هاي بيش حبيبي؟ حبيبي هاي ب 75 وبيها مجال. الملايا هاي. فحل سعر 75 وبيها مجال. شلون سعرها؟ 50. هاي ب 50. تسلم يا ذهب صافي. شلون سعره؟ هذا ب 70 ملايا. 75 العفو. تسلم حبيبي. ليش الوحدة؟ 75. وحدة على 75؟ اورنج. مبارك حبيبي. ليش هذا حبيبي؟ شواوة حامل سعره 400,000. مثل هاي كلب الشواوة. ايش قد نهايتها سيوفي؟ ب 350. منور سيوفي. سكوتش بيش هذا السكوتش؟ 250. فحل سكوتش 250. ضب بيش حبيبي؟ على 15. الواحد ب 15. ضب صغير. هذا بين واحد يحكي. بهن واحد يحكي يقول سيف حبيبي لا تجيب خنازير بعد. هذا القنفذ ب 10. منور احمد حبيبي قلبي. شبز بيش؟ هذه في حامل سعر 350. هاي ب 350 شبز. خشم وردي هاي يسموها. كيلري فرنسي صغير بيش؟ 75,000. احمد والعربيد ليش هذا حبيبي؟ هذا ب 50. قناة محمد TV على تيك توك على اليوتيوب. شباب طيبين. ليش هذا حبيبي؟ 150. هذا 150 بقنز. تسلم سيف سوينا زحمة عليك. انا خاطر. شايفين الف خير. منور يا غالي. عبد قلبي الغالي. ليش هذا؟ سعره 5000. هذا كلب البوم 500 دولار. سوبر مانيبو. سوبر مانيبو 500 دولار. جوازه هاي كامل. جوازه كامل. مثل هاي. العمر 8 اشهر. احنا خدام. وسهلا بعد قلبي. 100 هلا يا عمري. هلا بيك. 500 دولار. زوج على 20,000. بس عراقي. زوج على 20,000. طيب 50,000. جواها 12 بيضة. جواها 12 بيضة ب 50,000. بسم الله. جواها 12 بيضة. نفية سيفس. هذا الفحل بيش رايده؟ نهايته 80. نهايته 80. هاي ب 50. جواها 12 بيضة ما شاء الله. هذني ب 60,000. ديك دجاجة برقيبة خشنات ب 60,000. موديلية برقيبة. هذا الكوشن. كوشن 25. هذا ب 25. كوشن بورسلان. زوج على 20,000 كوشن. شلون سعرها؟ شلون سعرها؟ هاي 150. مخلفة؟ مثل يا حباري هاي مخلفة. طاووس. هندي على ايش قد الواحد؟ هذا مو هندي حباري. بيش؟ بيش؟ 150. واحد 150 فحل على 150 حباري شجر. هذا هاي مخليهن بالقونيه لافين على مود ما يتكسر الريش مالته. زوج 300,000. هني مخاليف ايش قد اعمارهن عمو؟ عمرها سنتين. عمر سنتين. بيت ذني حبيب 175. هذا 175 فرنسي زاحف. وذني سبرايت هذني 175 اسباني سبرايت. وذني حبيبي هذني تك على 40 بس اليوتيوب. ربي يرزقك حبيبي. نور متابعنا الغالي، تدلل. هلا هلا باهل ديالى الطيبين، الشباب الطيبين منورين. حيدر البيضاني صباح الخير العافية عليك وعلينا وعلى الجميع. طيب بيع وشراء اهم شيء، اهم شيء موفق ان شاء الله. هاي مال غنم يابا. اللهم صل على محمد. بسم الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. خشنه ب 30,000. ب 30,000 يابا. يم هذا الوجه الفليح. فدوة قلبك ابو جاسم 30,000 هذن. حيدر البيضاني الطيب هذني ب 30. ديك دجاجه عربيات، واللي يريد رقم تليفونه موجود. بيع وشراء. 5000 دينار. ارنب اصيل هذا يابا. فحل؟ اي فحل فحل فحل. 5. حبيبي الغالي هذني ب 50. شمسيات ذني تك على 20 نهايتها من الاخير. هاي الدجاجة الوحدة على 20، ديك نهايتها على 20. شمسي هذا الديك. يتدلل الطيب. منورين متابعينا يتدللون. هذني الشوكيات يم حيدوري الطيب. انا ب 40 ابو جاسم. ذهب ذهب حيدوري. منورين شباب. هلا حبيبي يابا. كرار اليوم ايش طالع اليوم؟ منور كرار. زوج 4000 في مجال. زوج على 4000. لا تنسون محمد. سلام عيون السلام العلوش. هلا الشباب الطيبين. ربي يحفظك. كرار الذهب منور اليوم حبيبي الغالي. نهايته على 4. خدام اللي يجون من طرفك يدللون. هذا الهجين الايراني. صحيح. حرك يا حبيب حرك. لان ب 80 بيهم مجال. حباحب حبحاب كويتي. دجاجات بياضات. ها؟ موفق ان شاء الله حبيبي. ترى البرية ليش اخذتها؟ 35. 35؟ انا سامع صوتك. قناة محمد TV على اليوتيوب حبيبي حياك الله اخوي. هلا ابو جاسم. اشتراها اخونا طيب. بومه قزم هاي. تتربى بعزك ان شاء الله. الله يسلمك حبيبي. هلا باهل البصرة الطيبين منورين حياهم الله. ليش الوحدة علاوي؟ على 10. الوحدة ب10. عروس البستان. على 5 نهايتها. شقرقه هاي يسموها؟ اي على 5 الوحدة. شقرقه او عروسه البستان. نهاية الوحدة على 5000. ارانب صغار. الواحد على 5، نهاية الواحد على 4. هلا بالشباب الطيبين منورين، هلا بالشباب. الواحد على 4 نهايته. فيهم فرنسي، ابو عيون حمر، وعراقي، الوان حلوة. هذا الجوزي حبيب غيوثي. شلون سعره هذا؟ هذا 35 نهايته. 35. سنجاب علي حامل. هلا وحبيبي، شلونك يا ورده؟ شلونك يا هلا الشباب الطيبين. هلا حبيبي شلونك؟ هذا ب 35,000. بمجال وبمجال، مو سعر نهائي. باشق يا بس سعر على الخاص اعذرونا. عقاب صريح. هذا يم علي الساعدي، اللي يريد رقم تليفونه على الخاص السعر مالته 077. عين ذني البومات. نسارية هاي؟ اي هم على الصفار. بيش الوحدة؟ لو هم على الخاص؟ على الخاص. يابا على الخاص، اليوم مختلفين علينا. اليوم اختلاف. هاي البومه النساريه ذني صغار. سعرهن على الخاص. داخل من الايد. هاي عم انت زلمة خشن انت معود. سوق الغزل يوم الجمعة، لا تنسونا بال like والاشتراك، ربي يحفظ جميع قناة محمد TV. 70,000. هاي ب 70. هملايه شكليتي. فحل لو نثيه؟ نثيه. نثيه هملايه شكليتي. قبلها ب 70,000. تسلم يا ذهب. وهاي العرابيد والارقام. هذا المرقط، هذا الارقم، هذا يسموه ليش الارقم؟ 25. 25. والعربيد؟ العربيد على 30، على 40. على 30. عيني شوفنا ارقم بعد، واحد طلع لنا ارقام يرحم والديه. هذا على 25، هذا الارقام. هسه شوف لك ما شكل العربيد بلا زحمة عليك. تسلم يا ذهب صافي. هاي على شكل حبيبي هذا البول؟ على 10. على 10. هاي لفاعي 90، زوج على 90، شفت يل. وال star finish زوج على 75، زوج على 75,000 star finish. زوج على 30. هاي الكناريات الوان حلوة. نثايف حله خبط. شلون الطيبين؟ هاي العرابيد الحلاويات اليوم. العرابيد يم العرابيد يابا، شو تقولون؟ هذا ب 90. اي هذا على 60. لا في مجال. عمالقة ذني؟ في تخفيضات، في تخفيضات وايد. 90 وبيهم مجال. هذني عمالقة. مزراق 5000. ليش هذا؟ 5 مزراق. مزراق هذا ب 5. حبيبي الغالي. هاي ب3. قناة محمد TV. 3000. ما اعرفها. 90 وبي مجال هذا؟ ايه. هذا ما finches finish golden، الاصفر على 80 والاخضر على 70. ورقم تليفون صاحبهم موجود. زين هذا الكريمي على ايش قد هذا؟ هذا السمائي والكريمي. الازرق الكريمي 100. عنده ب 70 وب 80 و 100. ورقم تليفون صاحبهم موجود. شلون سعره؟ هذا ب 50,000. عقاب وسط هذا يسموه أليف، عقاب وسط يم الحج الطيب. بمجال؟ بمجال ان شاء الله. 50 وبمجال عمو. هلاو نور يا ورده. بيا الزوج ذني؟ زوج على 35. نتايو في حله؟ لا بس في حل. بس في حل؟ فقط في حل. زوج 35. كله هاي الكناريات الزوج على 35 بس في حل. بس في حل. موفق ان شاء الله حبيبي. الله يسلمك حبيبي. ليش الروزله؟ 200 بس. زوج على 200,000 امايات. موفق ان شاء الله. لاني شنو الشفت؟ انتاج عراقي. عندنا وخانة البيش 100,000. عندنا والخانة غيره وفحل زوجات. هذا الفحل يفاري قدامكم. بيت ذني براكيت زوج على 130. براكيت مغرد. شلونك مصطفى حبيبي؟ شلون اخبارك؟ مرتاح ان شاء الله؟ تعال يابا تعال. بسم الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. هاي يعني شو نقول؟ فشي بسيط من الوجبة، الوجبة كلها بالقريعات، ربي يزيد ويبارك. على ايش قد حبيبي؟ على 45. على 45. ذني حبيبي. هذني على 60 الزوج. زوج على 60 جرينات. وبار blue. شمسي هم بيه. هنا حبيب 50. زوج على 50. لا لا. على 30. زوج على 30. طبعا عيون الحمر هاجرمو بيهن لاسونج والوردات. على ايش قد حبيبي؟ 35 ب 75 الابيض. الابيض على 75، البينة ابو عيون الحمر، والاصفر على 35. تك 15. تك على 15000. بلبل كشميري تك على 15000. حبيبي مصطفى golden. golden 75 الاخضر والابيض ب 100000. ربي يرزقك حبيبي. عنده 100 عراقي وعنده ب 75. هاجرمو على كل ورده 20 زوج. زوج على 25000. زوج على 25000. حبشي 35. زوج على 35 امايات انتاج عراقي. هاي التشكيلة على ايش قد؟ هاي 60000 انجليزي. انجليزي زوج على 60000. الروزله 150. زوج على 150 روزله. وذني الدرة مخاليف هذني ب 550. هذا الانصاصه على ايش قد؟ على 50 واكو بيه على 35. انجليزي انصاصه بيه ب 35 وبيه ب 50. الوان حلوة. وهذا حبيبي هذا على 35. اي زوج على 35. ربي يرزقك يا غالي. اهلا وسهلا بالطيبين. حبيبي مصطفى. حبيبي جاسم 0770 41 90 539. ربي يرزقك اخوي. سام ابو علي الطيب، شلون اخبارك؟ خير. هاي كل الانواع موجودة ان شاء الله، لو سهلا بالطيبين. رقم واحد بالبيض يابا. يسلمك. بس لو تنطينا الاسعار. كل الانواع موجودة ان شاء الله، من طاووس النعام والتنازل ان شاء الله، وانواع الدجاج. انواع الدجاج الزينة والعرب. باط باش. باط باش هم موجود ان شاء الله، وبخدمتكم خدمة الطيبين. اتصل بكار الدلال. امتحانات ان شاء الله للاثنين. موفق ان شاء الله باذن الله تعالى. ناجح باذن الله. نتفرج لكم باذن الله تعالى. موفق ان شاء الله حبيبي. هذا 7 ان شاء الله. زوج على 7000. موديل يا ابو رقيبه، عربي اصلي. عربي اصلي هذا. على ايش قد حبيبي حسام؟ هذا الزوج على 5 العادي. الوان حلوة. الوان حلوة، العربي العراقي هذا. ورده حبيبي، حياهم الله الطيبين، منورين حبيبي. عيني حسام. هذا سمان زوج 3.5. زوج على 3.5. مايات بولوني. بولوني الزوج على 25. تركي كميات مفتوحة. تركي كميات مفتوحة باذن الله تعالى. على اتصال. احنا ما نشتغل بالايراني. جماعة الجملة. جماعة الجملة يختلف. جملة كميات تختلف. 10 زواج وفوق. تمام، اي 10 زواج فوق ما يخالف فيها مجال. اما المفرد ما في، يعني في مجال شيء بسيط. مفرد على ايش قد؟ مفرد 23 22. ربي يرزقك اخويا. هذا 125 ان شاء الله. ما شاء الله تركي هذا. شوف بينات الديوشه من الدجاجات. موفق ان شاء الله حبيبي. لك ما شاء الله. كله على الاتصال. بس طيب حسام ربي يرزقك. هاي وجبة جديدة همين اكبر من. على ايش قد هذا حسام؟ هذا على 8 ابو رقيبه موديلي. هذا على 12 وعلى 8. كبير على 12 وهذا على 8. هذا ب 35. هذا الهراتي ب 35. كم سعره؟ 50. هذا ب 50. تركي اسمه. هراتي تركي. شلون سعر هذا بلايمون؟ 75. هذا ب 75000 بلايمون برازيلي. محمد TV حبيبي الغالي. شلونك؟ انت شلونك؟ انا بخير الحمد لله. 60؟ هذا ب 60. الوقفة الخاصة بالديوتي والدجاجات الهراتيات، سوق الغزل يوم الجمعة. شلون اخبارك؟ بيش المخاليف؟ 75. شنو الرس؟ ترك. رس تركي تك على 75. حبيبي ورده السلام ورحمة الله. شلون سعره هذا حبيبي؟ 75 خالد. هذا ب 75. الو. شلون سعره حبيبي؟ 100. هذا 100. شلون سعره؟ هذا 75. شلون سعره؟ 75. هذا ب 75,000. شنو الرس مالته؟ تايلندي. رس تايلندي. شلون سعره؟ هذا ب 75 بلايمون برازيلي. شلون سعره؟ 40. هذا ب 40. نعناعي. هراتي نعناعي. شلون سعره؟ 100. هذا 100. تسلم يا ذهب. شلون سعره هذا عمو؟ 50. وهذا ب 50. سعره هذا؟ 75. هذا ب 75,000. شلون سعره هذا؟ 50,000. هذا ب 50. ونختم به الفيديو مالتنا. الى هنا نصل الى نهاية الفيديو. اذا عجبكم الفيديو لا تنسونا بال like والاشتراك. لا.